شكرا شباب. سامر مساء الخير. مساء. لبق له الشروال لسامر. لا كيف حاسس حالك بالشروال؟ مرتاح؟ سامر انت بنهاية السهرة يمكن تكون عاشر طالب بغادر الأكاديمية، ويمكن تكون سادس طالب بكمل المشوار. هل انت نفسيا محضر حالك للاحتمالين؟ صراحة محضر حالي لكل الاحتمالات، ومثل ما الله بيريد على طول. نحن بنقول لك good luck سامر، عندك جمهور كثير كبير عم بيصوت لك بكثافة لك ولبشار. Good luck.